Bon، شو نقولك، تجيني période نبدا فادد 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 على الاخر وما عندي في حد شيء، نفد من العباد بصفة مش normale، معناها نحب نحكي مع حد ولا نحب لا نخرج نرى حتى مخلوق، نبدا ياسر متقلق واهم حاجة انه ما نرقدش بالباهي، نقوم تعب فادد ونولي ما عادش نحب ناكل، نزيد نضعاف، نولي باش نقول لك معناها نولي ما عادش ليا بروحي جملة، وديما نحس روحي نعرفش déprimé، peut-être نحس روحي déprimé ومتيقر من كل شيء. قلت لي تجيك période وتولي هكا، اي ومن بعد ترجع كيما قبل ولا كيفاش؟ En fait نرجع خير من normal، معناها نولي عامل جو، عندي beaucoup d'énergie، نحكي ياسر، يبدا مخي معبي بالافكار، نحب نعمل برشا حاجات، ثقتي تكبر، شو نقول لك اخر، نبدا ليه بروحي، هاو برفانيت، هاو لبسه، هاو ريق. وقداش تقعد كل période à peu près؟ Bon، توصل مرات لجمعتين ثلاثة à peu près، منعرفش، جمعتين ثلاثة، أي جمعتين ثلاثة. ومن وقتاش عندك الحالة هذه؟ ملياني صغير، أي ملياني صغير. كنت أقل من هكا كي كنت صغير، وحاسس كل ما نكبر كل ما تزيد تولي أقوى الحكاية. عندك شكون في عيلتك هكا؟ أي صحيح، أي أمي قالت لي ولد خالتك هكا. Donc قلت لي انك ساعات تجيك période تبدا فادد على الاخر، مدبر ما عندك في شيء، وال période اللي بعدها تولي عامل جو، مخك معبي، hyperactif، تحب تعمل برشا حاجات. Bon، من نجم نقول انك تشوف du trouble bipolaire اللي هو alternance بين une phase dépressive اللي تكون فيها فادد ومتيقر وما عندك في شيء، une phase maniaque اللي تكون فيها hyperactif، تحب تعمل برشا حاجات، مخك معبي، ديما هكا تحب تتحرك، تحكي ياسر، تحب عندك افكار في مخك تحب تنفذها et cetera. و une phase bien sûr normothymie اللي هي نجم نقولوا عليها اكثر phase neutre، نجمو اصلا نسميوها la phase neutre، معناها اللي تكون فيها عادي، لاك متقلق ياسر، لاك عامل جو ياسر. والحقيقة les causes، باش نحكيو على les causes كيما تنجم تكون ADN، مشكلة في ال ADN نتاعك، كيما تنجم تكون مشكلة معناها psychologique، événement صار لك وانت صغير اللي خليك معناها événement traumatisant خليك هكا تقعد troublé، ماكش stable في ال personnalité نتاعك. Bon، زيد نجمو نحكيو على biologique، تنجم تكون مشكلة معناها في l'équilibre hormonal و neuro-hormonal نتاعك. Bon، pour les médicaments، اني نشوف راهو في الحالات هذيا ما ننصحش برشا ب les médicaments، نشوفوهم معناها الحل الثاني. بالنسبة لينا الحل الأول هو نحاولوا avec des thérapies، نحاولوا نصلحوها الحكاية، تستحق شوية وقت، bon نجم أعوام توصل، نحاولوا avec des thérapies، sinon نوليو نشوفوا les médicaments. اما pour le moment خلينا في les thérapies. Donc احنا bien sûr عندنا rendez-vous الجمعة الجاية في نفس الوقت.